بكم أعزائي التلاميذ مع الأستاذ عبد الرحمن قولة في قناة قولة فيزيك مات لتقديم دروس مصورة لمادتي الفيزياء والكيمياء وكذلك الرياضيات، وذلك في إطار الدراسة عن بعد. في هذه الحصة إن شاء الله سنتطرق لدرس من دروس الفيزياء والكيمياء للمستوى الثالث إعدادي، وهو درس الحركة والسكون. إن شاء الله غادي نحاول بأنني نعاود معكم المجزوءة ديال الميكانيك من الدرس الأول حتى الدرس الأخير إن شاء الله. دونك أول درس عندنا في المجزوءة ديال الميكانيك كامله في الثالثه اعدادي هي الحركه والسكون لا فيتاس موين. دونك هاد الدرس هذا ان شاء الله غنديفيزيه لدو بارتي. لا بارتي الاولى غنهضر لكم على لو موفمون اي لو روبو، الحركه والسكون، لا ريلاتيفيتي النسبيه ديال الحركه والسكون، نشرحكم شي النسبيه، ونشوفوا لا تراجيكتوار، ونشوفوا لو تيب دي موفمون. يعني ان شاء الله في هذا الفيديو ثلاثه المراحل اللي غنطرقوا لهم، هذا الشيء اللي غنطرقوا ليه. دونك لا بروميير شوز لو موفمون اي لو روبو، الحركه والسكون. دونك اول حاجه غنشوفوا شنو هاد لا غولاتيفيتي، كتسمعوا لا غولاتيفيتي دو موفمون، نسبيه الحركه. يعني اش كنقول لك؟ يعني ما يمكن لياش بالدارجه، ما يمكن لياش نهضر على حركه جسم او سكونه الا باختيار ما يسمى بالجسم المرجعي. يعني ما يمكن لياش نهضر على واحد الجسم انه واش في حركه ولا سكون الا ما اختاريتش ما يسمى بالجسم المرجعي. انا في حركه ام سكون بالنسبه لاش؟ دونك هذه تتسمى الجسم المرجعي. دونك باش تفهموا مزيان هاد النسبيه هادي درت واحد لاكتيفيتي ان شاء الله باش تفهموا مزيان. دونك activité, un train roule dans la direction indiquée dans la figure ci-contre. هاد la figure هادي la personne C a dit au revoir au revoir à la personne C كاين هنايا كيقول لنا au revoir هاد لي باساجي اللي رايحين ليا او بي او بي اسي دو لو واغون دو تران. لو واغون دو تران هو المقطوره ديال القطار رايحين فيها بجوج. واغون دو تران اي لو بيرسون دي كور فيغ لا بورت دو واغون، تيجري لنا باش يوصل لنا لا بورت ديال لو واغون باش يدخل يدخل التران. لا كيسيون اسكو لو بيرسون ا، دونك الجسم ديالي هو الجسم ا، اي اون موفمون ou en repos par rapport. ها ملي نسمع par rapport كنهضر بالنسبه. دونك لي جسم الاجسام المرجعيه غنبدلهم. المره الاولى غنشوف الجسم ا واش هو في حاله حركه ام سكون بالنسبه للجسم دي. المره الثانيه غنشوف الجسم ا واش هو في حاله حركه ام سكون بالنسبه للجسم سي. المره الثالثه غنشوف الجسم ا واش هو في حركه ام سكون بالنسبه للتران. والبارتي الاخرى غنشوف بانه الجسم ا في حاله حركه ام جسم ام سكون بالنسبه للجسم ب. دونك غنغير الاجسام المرجعيه، هذا تيتسمى جسم مرجعي. هنا كنهضر على الغولاتيفيتي، يعني ما يمكنلياش نقول ان هذا الجسم ا واش في حاله السكون الا ما اختاريتش واحد الجسم مرجعي. يعني هذا ا واش هو في حاله حركه او سكون بالنسبه للدي، او هو في حاله حركه او سكون بالنسبه للسي ولو تران او بي. دونك نبداو بالاول. اسكو لا بيرسون ا est en mouvement ou en repos par rapport le corps aux personnes D. دونك فين هو ا؟ ها هو ا ديالي، ها هو ا جالس في مقطوره القطار. دي، دونك هذا دي هو الجسم المرجعي، هو الدي في الحاله الاولى الجسم المرجعي لو ريفيرونسيال. الجسم المرجعي هو جسم دي. شنو تيدير الدي؟ الدي كيجري باش يوصل للتران. دونك هو براسو بحال حركه. دونك ملي كتكونوا مسافرين وكتكونوا مسافرين مثلا في لا فيكول ديالكم مثلا، كتكونوا غادي في الطريق في واحد الطراجي، كدوزو واحد الغابه مثلا، كيبان لكم في الشجر انه حتى هو تيتحرك. واخا هو بالنسبه لكم الشجر في حاله حركه، ولكن الا خديت واحد البيرسون واقف قدام الشجره يبان انه في حاله سكون. دونك جسم واحد يقدر يكون في حاله حركه ويقدر يكون في حاله سكون الا غيرت الجسم المرجعي. دونك دي رول يعني كور فيغ لا بورت، يعني كيجري، و ا في حاله جالس. دونك كيفاش غيبان لي دابا دي بالنسبه ل ا؟ دي كيفاش غيبان لي ا؟ غيبان لي في حاله حركه، حيت هو كيديبلاصا وهو اصلا تران اون موفمون، يعني كيبان لي في حاله حركه. دونك دي ا بالنسبه لدي فهو في حاله حركه اون موفمون، اون موفمون، اون موفمون. دابا اخترت الجسم المرجعي سي دي او ريفوار ا و بي، والتران كي غادي اون رول يتحرك. دونك التران تيتحرك. دابا هاد السي كيفاش غيبان لي البيرسون؟ غيبان لي التران تيتحرك وكاع الناس اللي كاينين وسط التران تيبانو تيتحرك. دونك كيفاش غيبان كيفاش السي كيفاش غيبان ليه غيبان لي اون موفمون. علاش؟ التران تيتحرك واي حاجه وسط التران كتبان لي تا هو تيتحرك، كلشي كيبان لي تيتحرك، التران وبالناسو بالكراسه بكلشي. يعني كيفاش كيبان لي كيبان لي في حاله حركه اون موفمون، اون موفمون.
اون موفمون. بارابور او تران، كيفاش جالس في التران ما كيتحرك ما والو، يعني او روبو، او روبو بحال السكون. اما كنقول او روبو ولا كنقول ايموبيل، حتى هي صحيحه، ايموبيل بحال السكون. بارابور ا بي، دونك بارابور ا بي، بجوجهم جالسين في التران، بي كيفاش يبان ليه يبان ليه هو جالس او روبو، او روبو. دونك باش ندير واحد الكونكلوزيون، ما يمكنلياش نتحدث على حركه جسم او سكون الا ما اختيار ما يسمى بالجسم المرجعي. شوف، جسم واحد تغيرت ليه ليطا ديالو الحاله دي، تغيرت ليه على حساب غيرنا الجسم المرجعي. المره الاولى كان بالنسبه لدي كان اون موفمون، بالنسبه للسي كان اون موفمون، ولكن بالنسبه للتران كان اون روبو. يعني ما يمكنليش نتحدث نقول ان الحركه والسكون فهما مفهومان نسبيان، يعني يتعلقان بجسم مرجعي. يعني ما يمكن نسبي، يعني كل حاجه كل واحد والمنظور ديالو الاشياء. يعني انا كيبان لي واحد جسم بحال السكون، يقدر واحد يبان لي انه بحال حركه على حسب لو موفمون ديالو، على حسب هو واش هو في غوبو، يعني على حسب هو كي داير باش يبان لي داك الشخص كي داير. نتمنى نكونوا فهمتوا هاد البارتي هادي. دونك باش نديرو كونكلوزيون، pour décrire le mouvement et le repos d'un référentiel, il est nécessaire de choisir un autre corps de référence appelé le référentiel. يعني باش ندير دراسه لحركه جسم او سكونه يجب علي اختيار ما يسمى بجسم مرجعي، لو ريفيرونسيال. دونك فوقاش نقول انا واحد الجسم بحال حركه الا غير المسار ديالو بارابور، لا غير الحركه ديالو بارابور هذاك الجسم المرجعي. On dit qu'un corps est en mouvement par rapport à un autre corps pris comme référentiel si sa position الا كان الموضع ديالو change par rapport à ce référentiel. تنقول انا واحد الجسم بحال هكا الا غير الموضع ديالو بالنسبه لهذا الريفيرونسيال. Un corps peut être au repos, immobile, par rapport à un référentiel, et en mouvement par rapport à un autre référentiel. شوف مثال يقدر كان مرة في حركة بسبب واحد الريفيرونسيال، ولا في حالة روبو فواحد الريفيرونسيال اخر. دونك ان كور بوت اتر او روبو او او موفمون، على حساب من؟ على حساب الجسم المرجعي. دونك الحالة l'état de repos et de mouvement d'un corps dépend de référentiel. Choisis, on dit que le mouvement et le repos sont relatifs, نسبيان. دونك الحركة جسم والسكون هي تعلق بجسم مرجعي، نقول أن الحركة والسكون فهما مفهومان نسبيا. نتمنى أنكم فهمتوا هاد البارتي، راس بسيط داكشي، بسيط بزاف. يعني ركز شويه هادشي اللي وريتك، عاود هاد المثال هذا وغتفهم البارتي. لا دوزيام بارتي لا تراجيكتوار بالعربية هي المسار. المسار، شنو هو المسار؟ مسار نقطة من جسم هو مجموعة، مثلا واحد الجسم عندي مسار نقطة هو المستقيم المتصل الذي يربط مجموعة المواضع التي يقطعها هذا الجسم هذا. دونك هذا تسمى مسار جسم، لأن مسار واحد النقطة من الجسم هو مجموعة المواضع المتصلة التي يقطعها هذا الجسم في حالة حركته. On divise trois natures de trajectoire. خلي يكون عندي trajectoire rectiligne، ولا يكون عندي تراجيكتوار سيركولير، ولا يكون عندي تراجيكتوار كورفيلين. انتبه مزيان الله يديرك، كورفيلين. يعني مثلا نقولوا مسار مستقيم، فوقاش نقول انا مسار مستقيم؟ الا كانت عندي لا تراجيكتوار سي اون دغوات، الا كان عندي لا تراجيكتوار واحد المستقيم بحال هكا نقول ان عندي حركه مسار مستقيم. الا كان عندي لو موفمون ولا تراجيكتوار اي اون دغوات. الا كان عندي لا تراجيكتوار اي اون سيركل، الا كان عندي دائره تنقول انا عندي مسار دائري بحال عقارب ديال الساعه، مسار دائري. تراجيكتوار دغوات مثلا بحال واحد الطوموبيل غادا في واحد الطريق مستقيميه دغوات. سيركولير هي دائري بالعربيه. ريكتيلين مستقيمي، مسار مستقيمي. وكورفيلين هي منحني. شنو هي المنحني هذه؟ كنقولوا عشوائي، بحال الدبانه كتمشي من هنا دير كا تسمى كورفيلين منحني. يعني تيكون عندها تراجيكتوار اون كورب كيلكونك، تكون واحد لا كورب كيما كانت. صافي كنهضر على انه عندي دونك عندي ثلاثه الانواع ديال المسار. عندي مسار كورفيلين، فوقاش نقول انا مسار ريكتيلين الا كان عندي لا تراجيكتوار اون دغوات. كنقول عندي مسار دائري الا كان عندي تراجيكتوار دائره سيركل. الا كان نقول تراجيكتوار كورفيلين الا كان عندي اون كورب كيلكون، مثلا بحال واحد اللاعب ديال كره السله كيبغي يرمي كره السله، كيبغي حتى تجي تدخل وسط الهدف ديالو. لا ديغيغ بارتي هو لي تيب، لا داكم مزيان، تيب دو موفمون.
دو موفمون. شوف كاين دي موفمون، كاين دو تيب، كاين موفمون دو روتاسيون وكاين موفمون دو ترانزلاسيون. انا نشرحوا لو موفمون دو روتاسيون. كنقول بان موفمون دو روتاسيون حركه دائريه ماشي دورانيه، ماشي دائريه، حركه دورانيه ماشي دائريه. لا غادي عليكم روتاسيون دوران، سيركل هي دائره، دورانيه حركه دورانيه. نقول واحد الجسم بحال الدوران على واحد لاكس بحال هكا، واحد لاكس دو روتاسيون. الا كان عندي لاكس بحال هكا، واحد الجسم يدير دوران بحال هكا، فوق اش نقول انا الجسم بحال الدوران. الا خديت، اسمع انتبه مزيان، الا خديت اي نقطه من الجسم كدير لي حتى هي حركه الدوران على حساب هاد لاكس هذا. خديت واحد النقطه هنايا كدير حركه الدوران على حساب هاد لاكس هذا. دونك تنقول انا عندي حركه الدوران، ان موفمون دو روتاسيون. البارتي الثانيه هو موفمون دو ترانزلاسيون، ازاحه، حركه ازاحه. فاش نقول حركه ازاحه، مثلا خديت واحد الفيكتور، واحد الطوموبيل، عندي واحد الفيكول كدير واحد المسار بحال هكا، غادا لنا هكا. الا خديت واحد المتجهه ا بي، الا عاوتاني خديتها فواحد النقطه هنا ا بي، اش كنلاحظ؟ بان المتجهه ا بي كيبقى عندها ميم ديريكسيون، لا ميم لونغور، لا ميم ديريكسيون. دونك الا كانت ا بي ما كانتش تبقى ا بي في كاع المسار ديالها، نقول ان عندي حركه ازاحه.